امورك بتظبط. لكن عليك الله سؤال، انت مالك طلعت منفوخ كدي؟ قال لي والله بس والله قهر، بس والله قهر، والله قهر عليه السودان. بس بعد كلامك ده والله انتهيت من النهاية هاي. فيا جماعه، قال لهم في المؤتمر: انا جيت اقول لكم انا معاكم قلبا وغالبا، وكل يوم حطلع بفيديو، وانا كل يوم حتحدث عن الاشاوس. ما تعاينوا في السنجة، ما تعاينوا هاي، ارجوكم، عليك الله ما تعاينوا، شينا والله، عليك الله ما تعاينوا هاي، ما تعاينوا. نحن الدار اقولوا لك يا بجضوم، يا الما بتجي راجع الخرطوم، والله نحن شفنا اشد وانكل من ده وما قلنا واي. نحن بنقول حسبنا الله ونعم الوكيل، نحن بنقول ان الله مع الصادقين ومع الصابرين. نحن بنقول يا بجضوم، يا ما بتجي تاني وما بتشوف الخرطوم، بنقول لك نحن منتصرين، والله منتصرين، منتصرين باذن الله سبحانه وتعالى، وقادرين باذن الله سبحانه وتعالى ان نرد الصاع صاعين باذن الله سبحانه وتعالى. عرفتوا علي كيف؟ وبل لا يوم البل، بل لا يوم البل، عرفتوا علي؟ وما بنخاف ولا بنتهدد وما بنرجع ولا بنتردد، والزارعنا غير الله اللي يجي يقلعنا. شوفوا معاي العبر والابتلاءات اللي ربنا سبحانه وتعالى ابتلى لنا غير الحرب. غير الحرب في ابتلاءات عظيمة، انتوا ناس شايفاها وناس ما شايفاها. هاي يا جماعة، ال share والتكبيس ما ظاهر لي، ما عارف ليه، لو سمحتوا وفضلا وليس امرا. هاي. تعالوا نسمع جون سينا. يا جماعة، والله صراحة كده، اي والله الفرق، والله معنا بقيت ملخبط يا جماعة، الفرق ما بين الأنثى والذكر، والله جد في حاجة غلط. والله جون سينا، أنا قدر ما حاولت يا جماعة إنه أضم هذه المخلوقة إلى الكوكب النساء ما قادرة، ما بتطلع معي، والله ما بتطلع معي، في حاجة غلط، والله في شيء، في حاجة والله جد. طبعا قالوا اتطلقت 3 مرات، انتوا عارفين؟ والله في حاجة ما قادر ابلعها، ما قادر ابلعها كله كله. اي شوف، اسمع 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 اسمع، انا دايركم تتفرجوا للمنظر، طبعا ركزوا كويس في الحركات وفي العبارات، عليك الله ركزوا يا جماعة، ركزوا. الضعين، الضعين دي بعد ده بتسكن الكدايس، انا بوريكم عديل الضعين دي. الدجاجة والله لقيت شنات الدنيا، لكن شنات زي شناتك دي وشة محرك، الوش المحرك ده تلاقيه من كتير الابرياء. الله يعطيك العافية. الضعين دي انت قايله ابرياء الكنابي بتضبحونه ولا شنو؟ ولا الضعين دي يا ربي انت قايله صف الصاعود بتخطها كده؟ ها يا هاي ضعين دي فيها رجال راسهم ده من الله خلقه ما انخمر بيه خمر، فيه رجال من الله خلقنا الواحد ما دنقر لمرة اسكسك شغالة ولا زنا مرة أصلا. والله حاجة عجيبة، ضعينك دي فيها رجال أولاد حرام، فيها رجال حرامية شفشافة أولاد حرام بالإثبات وبالدليل. جبتوا لكم عربات وجيتوا قعدتوا جنبهم قرون وخليتوا شنو قلبي مجروح بالجفون ولا بشنو بالجماري بشرع العيلفون. المهم في غنية كدي هاي وعندي اثباتات، انا ام شلفت الخضرة دي قريبتك هاي شلوفاتكم عليك الله دي شلوفة كده نشوفها، اعوذ بالله. ها دي قالت لك جو سرقوا العربات، هاي رجال شنو، رجال منو شنو بالضعين؟ قالت ما بيزنوا. يا اخي والله العظيم انا بس احتراما لاخواننا واخواننا الموجودين. اي والله، والله عندي فيديوهات والله مصورين عليكم. اي والله، والله رجال راكبين رجال، والله العظيم حسبي الله ونعم الوكيل. انتوا كعبين. قالت ما بيشربوا خمره، لا والله صح، لكن بيبلعوا السكران كل انواع البنجو والعرقي والهناي والمخدرات والافيون وكده، ما شاء الله تبارك الله، تخصص. تخصص ما شاء الله تبارك الله، ما بيشربوا. صح، ما بيشربوا. اللي بينقبضوا كيف بيقول انا بالح سكرانه. لا لا والله صح، رجال رجال والله، رجال عجيبين تبارك الله. واصلي عليك اللي ما عينوا لحركاتها وعينوا لشلوفتها. وين الشلوفه؟ كده نشوفها كعبه شديد. شوف شوف، بعدين يا جماعة دار اديكم معلومه، ده فلتر. انتوا عارفين ده في وشها الحقيقي؟ اقيفوا دقيقة انا اوريكم وشها الحقيقي، قسما بالله العظيم. انا اكمل كلامي واجيب لكم الصورات الحقيقية. عليه الايمان كان جبت الشيطان في كلون الشارع. بعدين انت قايل ليه؟ قايل بيوت عرب تخشوا انت ولا قايل ابرياء بتضبحوه؟ انتوا الناس دول وهم مرضانين ولا شنو؟ ابو الشين ده عليه الايمان، شفت حلتك وقبيلتك وبرهانك. ها الضعين ده اللي خلى برهانك يخش البحر زي السلفحاء ويمرق وين؟ يمرق في اخر الدنيا، وخلى برهانك وكيزانك لافين زي سير البابور. وضح لك؟ يا حبيبنا الضعين ونقولون ده خط احمر. احنا شفتها بنت ابليس لو في المنام جابت لك ذكرى ضدها في راسك. الحاجة الثانية حبيبنا، انا والله بالعظيم بستغرب. كده قبال تمشي لقدام، والله يا ما معروفة راجل من مرة، والله والمعبود بالحق، الضعين دي نعمل فيها عملية والله ما يفضل فيها الا الصالح، والله ما يفضل فيها الا المواطن الصالح، والله ما يفضل فيها الا المواطن الصالح. واذا ما لقينا فيها صالح والله يقول لك هنا كانت مدينة اسمها الضعين. رايك شنو؟ عينك فوقه تركب فوقه. الضعين انتوا ما نحن متعودين، الخرطوم ما بتخشوها كلكم، عندي لكم فيديوهات جد ما بتخشوها، مدني ما بتخشوها، المصفى ما بتخشوه، وكله هوا كلكم. هسه هناي بجيب لك هسه فيديو للكلب الاخير اسمه شارون، قال بحلق شنبه، ونحن منتظرينك. العمود قاعد، اي العمود قاعد. يعني انا بستغرب للنفاق والكذب والخزوب على عايشين. لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله، لا اله الا الله، هم؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. ها؟ نفاق والكذب والخزوب على عايشين. لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله. ده شنو ده الطراج ده؟ يلا كيف نجيب لكم صورتها. جيب لكم صورتها الحقيقية، ده ما فلتر ودين ومعبود. هي طبعا، هي طبعا خليقة ساي، طبعا بتصور ساي، صورت لها مقطع هي قاعدة في محل بار في الامارات. دقيقة دقيقة نجيب لكم صورتها الحقيقية، دقيقة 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 دقيقة. طبعا يا جماعة الصورة دي للناس الاذكياء، اي زول ما ذكي ما ينهي. طبعا هي طبعا كانت رافعه يديها كده فوق وبتكلم، نحن الغنية كانت بتقول نحن عرب، وانا قلت لها منتظر منك تطلعي فوق المسرح تقول لي نحن عرب جنيه. اي لكن هسه عليك الله الوراك دي بتقول لها انت عن عربية. بس ذلك تمشي للزول الوراك جات ماشية بالصدفة وراك دي، بالمناسبة مع الناس المرة يعني ماشية وراها دي شغالة عندها المرة دي، طبعا شغالة عندها داده بتنظف وبتغسل الحمامات. جابتها معاها المسرح، اي بيغنوا. اي انا بس قلت لها بس دايرك تطلعي فوق تقولي انا بالجنيد، انا العرب، انا العرب، والله بس تقولي انا عربية بس. كان ما كفتوكي ومسحوا بك الواطاء وجلدوك جلدة موت، الله ما غزة في مركه، بس قولي انا عربية بس. اسالك لو وراك دي تقولي انا عربية كيف؟ طبعا يا جماعة دي جابتها الحفلة الوراء دي جابتها الحفلة، شايفينها في الامارات هناك جابتها، طبعا شغالة خدامه بتغسل وبتكوي هناك. هاي المكان المناسب. هاي دي يا جماعة دي خلقتها والله بالمناسبة، والسهل لسه شفتوها ده فلتر والله العظيم، ده فلتر عشان ما تتغشوا، ده فلتر. انتم موهومين شايفين؟ عليكم والله العظيم. ابشر على طلة تخشاك يا ما معروفة راجل من مرة، الله ينعلك في القبل الاربعة ما تلقي لك فيها قبله.